نقوم نجيب مايكروفون يسجل صوت، ونضيف هون مكان اشكي مخزن حتى يخزن الصوت اللي راح نسجله. تمام. خزن يجي اول شيء نفتح هاي هون، يعني نغير سامبل نعمل 6000، يعني عندنا 3.4 الصوت، يعني خلينا نقول هو صوت الانسان تقريبا نعتبره 4 ونضربه في 2 حتى نطلع السامبل. يعني 2 في الاف ماكس. 6000 ايه 2 في نقول له اوكي. نيجي هون نحدد مكان الخزن نخزن بين الملف، نحدده احنا ونقول له اوكي، ونجي ننفذ ونحكي. من هون نقدر نغير مدة ايش خلينا نطول حتى بالتسجيل كم ثانية نعمله ويسجل. نقوم الآن بنجيب هذا الفروم مالتي ميديا من السيرش. هذا ايش ناخذ من الملف اللي خزناه بالحاسبة، راح يجيبه ونربطه للسماعة حتى نسمع الصوت. ندخل من هون نحدد مكان الخزن، نقول له اوكي ونشغل ونسمع الصوت. آخر خطوة من التجربة راح عندنا هيدفون، هذا الهيدفون راح نربطه على الجنريتر. هاي فيشة من الجنريتر، هاي الخضراء هذه فيشة من السماعة أمام الجنريتر. فيشة من السماعة ايه. نيجي هذا الجنريتر نيجي نربط هذا موزع عيان، هذا اللي هون يكون جراوند أرضي، هذا جراوند أرضي، وهذول اثنين سماعات الليفت والرايت. احنا نيجي نربط الأرضي عياني هون هذا الأرضي، هذول نعمل لهم شورت اثنين حتى نسمع من جهتين السماعة، نعمل لهم شورت ونربطهم. نيجي هون الجنريتر هذا نشغله، نيجي ندوس على فريكونسي نعمله هذا فريكونسي نعمله 20 هرتز. 20 لأن تردد الصوت المسموع يبدأ من 20 ل 20 كيلو. امبليتيود نغيره نبدي من 1 على حسب الجدول. أول شيء نبدي بالواحد. هاي 1 نعطيه اوت ونسمع. نبدي نغير بالفريكونسي، نغير بالفريكونسي من يبدي يطلع صوت تون نسمعه نسجل بداية التردد. نسجل أشقد البداية التردد بدينا نسمعه. وين بدينا نسمعه؟ بعدين نرجع نزيد وين ما نقوم نسمع نزيد إلى أن يقوم يقف الصوت ونقوم نسجل أيمتى تتوقف. هون عندنا تقريبا 44 و 19 كيلو. 19 تقريبا يقف الصوت. وهكذا نغير. وهكذا نقوم نغيره، نرجع عند الاثنين نفس الحالة، والثلاثة 4 و5 ونص خلاص، وبعدين نقوم نرسم ونخرج النتائج.